ردي دراهم اليتيمة اللي هي بنت وان شاء الله علاش. وقيل عن بالك اسمك زوليخة، شفتي روحك باللي راكي زوليخة تاع النبي نبينا يوسف عليه السلام. وقيل شفتي روحك باللي انتي هي زوليخة، فهمتي؟ روحي قراي القرآن مليح، وروحي فهمي سورة يوسف وقراي مليح باش انتيا تمثلي وحدة خانزة كيما هادية مع نبينا يوسف عليه السلام. لو كان تروحي تردي برك دراهم تاع اليتيمة اللي هي بنت أكرم، بنت أكرم، فهمتي؟ قبل ما تروحي تحوسي تفتحي شركة لدنيا سطايفية، ياك على بالك لي تاريخ لا يرحم، elle est obsédée. ردي دراهم أكرم لبنت وليدك اللي رفدتي 700,000 أورو، اللي حيخلصوا ما راهمش حيطولوا، parce que راكي تفورني على les vagabonds وعلى دنيا سطايفية. لقيتيها لقمة، لقيتيها لقمة تشتي على بيها حبيتي تفتحي لها شركة، شركة الدعارة والإدعار. يا أخي إن شاء الله تاكلي إن شاء الله دم اليتامى في قبرك. ردي دراهم اليتيمة اللي هي بنت وليدك قبل ما تحوسي على دنيا بو خيارة وبو زرودية مسخة كنتي كي هي.